في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن بداية باتمان في سلسلة أركام وبداية عداواته مع شخصيات زي بلاك ماسك وبينجوين والجوكر، واتكلمنا عن اللوج بتاع العالم. في الفيديو ده هنكمل أحداث الدي ال سي بتاع باتمان أركام أوريجينز اللي باسم كولد هارت، وبداية ظهور مستر فريز وبداية عداوته مع باتمان. علشان تفهم الفيديو ده انت محتاج تشوف الفيديو اللي فات اللي بيشرح بداية القصة واللوج بتاع العالم والأحداث اللي بتوصلنا لبداية الدي ال سي ده. لو ما شفتوش تقدر تشوفه من الاي اللي هتظهر لك فوق على الشاشة، وبرضه هتلاقيه في الديسكريبشن. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? بعد أقل من أسبوع من أحداث سجن بلاك جيت، في ليلة رأس السنة بنشوف بروس وين بيستضيف احتفال في قصر عائلة وين، وبيكرم فيها الرئيس التنفيذي لشركة الأبحاث جوز كوب اللي اسمه فيريس بويل. في وسط الاحتفال بيحصل انفجار جليدي، وبيدخل راجل لابس بدلة زي بدلة رواد الفضاء وبيبدأ يجمد الضيوف اللي في الحفلة. الراجل بدأ يدور على فيريس بويل وبيطلب إحضاره ليه. في الوقت ده بروس بيحاول يتصل بألفريد عشان يحاول الحفاظ على حياة بويل في أمان، لكن ألفريد مردش عليه عشان يروح بروس يدور على ألفريد. بروس بيلاقي ألفريد بيتعرض لهجوم من عدد من رجالة صاحب البدلة. بروس بينقذ ألفريد وبيروح فورا للبات كيف عشان يقدر يتعامل مع صاحب البدلة. في طريقه بروس وألفريد بيلاقوا بعض الضيوف بيحاولوا يهربوا، ومعاهم الصحفية فيكي فالي. بروس بيقرر يسيب معاهم ألفريد وبيروح للبات كيف عشان يلبس بدلة باتمان، وأثناء خروجه من البات كيف بروس بيلاقي إن بيتم حرق القصر. باتمان بيفقد الاتصال بألفريد اللي تم أخده كرهينة مع باقي الضيوف. باتمان بينقذ ألفريد والضيوف ويبدأ يمهد لهم الطريق للخروج. بعد فترة باتمان بيلاقي فيريس بويل، ولكن لما راح عشان ينقذه الراجل صاحب البدلة جنب باتمان. فيريس بويل بيبدأ ينادي على الراجل صاحب البدلة بمستر فريز، وبيبان هنا ان في سابق معرفة بينهم وبين بعض. باتمان بعد فترة بيخرج من التجميد ويبدأ يتعامل مع رجالة مستر فريز. باتمان بيستجوب احد رجالة مستر فريز وبيعرف ان في تاجر اسلحة بيعمل لدى بينجوين هو اللي بيوفر الاسلحة لرجالة مستر فريز. باتمان بيوصل للتاجر وبيبدأ يستجوبه، وبيعرف ان في صفقة بين مستر فريز وبينجوين لتوفير اسلحة من جوث كروب، والمقابل ان يخطف فيريس بويل. باتمان بيوصل لمبنى الشركة عشان يبدأ التحقيق، لأن على حد علمه إن الشركة ما بتصنعش أسلحة. وهناك بيلاقي بينجوين بيهدد فيريس بويل بالسلاح وبيطلب من مستر فريز إن يسلموا الأسلحة اللي اتفقوا عليها. باتمان بيعمل دخول مفاجئ، وهنا مستر فريز بيبدأ يجمد كل حاجة حواليه بما فيها بينجوين، وبياخد بويل وبيهرب وبيعمل حاجز جليدي بينه وبين باتمان. باتمان بيبدأ يستجوب بينجوين وبيكتشف ان مستر فريز خطف فريس بويل لانه يمتلك اكواد نوع معين من الاسلحة اللي بتطورها الشركة واللي يعتبر هو رئيس ليها. بينجوين بيقول لباتمان ان الطريقة الوحيدة عشان يعدي الحاجز الجليدي هو جهاز موجود مع رجال بينجوين. باتمان بيروح عشان يستخدم بدلته الجديدة عشان تتحمل البرودة، وبيروح ياخد الجهاز من رجال بينجوين، لكن الجهاز مش هيشتغل الا بنوع من الوقود موجود في شركة جوث كروب كان بيشتغل عليه شخص باسم فيكتور فريز، اللي بنعرف بعد كده ان ده الاسم الاصلي لمستر فريز. باتمان بيوصل لمختبر فيكتور فريز عشان يعرف ان في صفقة حصلت بين فيريس بويل وفيكتور لانشاء نموذج اولي للاسلحة بتستخدم تقنية التجميد، مقابل ان شركة جوث كروب تساعده في تطوير علاج لمراته نورا اللي فيكتور حطها في وضعية تجميد. مع الوقت ادرك فيكتور ان بويل مش هيوفي بوعده معاه، وبدأ يهمل في تطوير الاسلحة وبدأ يدور على العلاج بنفسه. ده خلى بويل بقى غاضب جدا ونقل نورا لمكان مختلف، وبدأ هجوم على فيكتور. ده سبب في إطلاق شعاع من السلاح اللي كان بيطوره على فيكتور غير الكيمياء الحيوية ليه ويتحول جسمه للشكل الحالي، وده خلى فيكتور مضطر إن يبني بدلة عشان يحافظ بيها على درجة حرارته، وبعدها زي ما شفنا يقدر يخطف بويل عشان يوصل لمراته نورا. باتمان بيرجع للشركة مرة تانية وبيخترق الحاجز الجليدي اللي عمله مستر فريز. باتمان بيلاقي مستر فريز وبويل ورا الحاجز، وبيبدأ يحاول يقنع فريز انه هيساعده، ان بويل هيقف قدام العدالة على اللي عمله، وان اي محاولة لإيذاء بويل هو شيء هيخلي نورا حزينة. فيكتور ما تأثرش بالكلام ده ورمى بويل في كبسولة التجميد، وبدأ إطلاق شعاع على باتمان. وبدأ فيكتور يشرح لنورا ان الحادثة جمدت مشاعره اتجاه اي شيء. باتمان بيقدر يوقف بعدها 3 خزانات للتبريد، وده بيعطل غرفة التبريد لنورا وهو مجبر عشان يقدر ينقذ بويل. ده بيشتت انتباه فريز وبيخلي باتمان قادر ان يتقاتل معاه وجه لوجه. في الوقت ده بويل بيهرب من حجرة التجميد وبيجمد باتمان في مكانه، وهو مفكر ان باتمان مات. بويل شايف ان الشاهد الوحيد لكل الاحداث دي هو مستر فريز، وبيجبره ان يشوف نورا بتموت قدامه قبل لما يموته بنفسه. بعدها باتمان بيستخدم بدلته الجديدة وبيخرج من التجميد اللي كان فيه، وبيضرب بويل قبل لما يقتل فريز. وبعدين بيرجع عمل حجرة نورا للتبريد مرة تانية ويدخل الكبسولة التبريد لبدلة فريز.
باتمان بيقدر ينقذ الاتنين. في النهاية الصحفية فيكي فالي بتشكر باتمان انه قدر ينقذهم في قصر بروس وين، وبنعرف ان كابتن جوردن هيترقى، وبتنتهي القصة هنا. لو عجبكم الفيديو متنساش لايك وسبسكرايب.